تصريح مثل هذا والله ما نمر عليه مرور الكرام. زاد احترامي كتير كتير لأسطورة المنتخب وهداف الهداف التاريخي للمنتخب الجزائري إسلام سليماني بعد هذا التصريح من بلاطو قناة بين سبورت. سليماني قال: لماذا لا نعامل محرز في الجزائر مثل ما تعامل الأرجنتين ليونيل ميسي، لأنه محرز هو ميسي الجزائر ومحرز أسطورة. هو تصريح للتاريخ طبعا. هو يفتح نقاش ويفتح قوس حول طريقة معاملة الجزائريين لأسطورتهم رياض محرز. بالرغم من أنه أعطى كل شيء للجزائر، لم نمتلك لاعب عالمي بقيمة رياض محرز. فاز بكل شيء، فاز برابطة أبطال أوروبا، فاز بأحسن لاعب في الدوري الإنجليزي في عز أيام الدوري الإنجليزي وفي وجود ألمع النجوم. فاز بكل شيء، يعني فاز بكأس أفريقيا بعد طول انتظار، وقادنا إلى الفوز بكأس أفريقيا طبعا بعد أهدافه الحاسمة. ممرر حاسم، مراوغ، قائد حقيقي فوق الميدان وخارج الميدان. لكن معاملتنا نحن الجزائريين مع رياض محرز وأنه نديروا بلاطوهات في التلفزيون ونحاولوا نحطموه، ننتقدوه، نقلوا من قيمته، نطالب بإجلاسه على الدكة، نطالب بإبعاده عن قائمة المنتخب، وتم إبعاده في يوم من الأيام لولا المطالبة الشعبية من الجماهير التي ضغطت على المدرب وأرجع رياض محرز. في وقت نشوفوا دول أخرى، ليس الأرجنتين فقط والبرتغال اللي يقيموا رونالدو، في السعودية عندهم سالم الدوسري فوق كل اعتبار، في مصر عندهم محمد صلاح، وفي كل مكان عندهم النجم تاعهم المفضل، في المغرب عندهم حكيمي، يعني في كل مكان عندهم النجوم فوق كل اعتبار. إلا احنا في الجزائر أعطانا ربي نجم عالمي، أمتعنا حقيقة. كانت المقاهي تمتلئ أيام ليستر، كنا نفتخر بكونه جزائري. ربما لو اختار جنسية أخرى لا فاز بالبالون دور على الأقل مرتين، لكن بما أنه اختار الجنسية الجزائرية طبعا نضيع عليه عديد الألقاب الفردية. لكن تبقى المعاملة تاعنا مع رياض محرز خاصة في بلاطوهات الفتنة، بلاطوهات الزيغو، تبقى يعني تثير التساؤل. والله زاد احترامي لإسلام سليماني بعد هذا التصريح. و يعني على كل حال هم هجموا عليه في البلاطويات ولا إسلام سليماني خاين وإسلام سليماني ما يعرفش البولو وما يعرفش يلعب. هم هجموا عليه بعد هذا التصريح وبعد تصريحه اللي انتقد فيه وحيد حاليلوزيتش، أو عفوا انتقد فيه بيتكوفيتش، وكأنه انتقاد المنتخب الوطني الجزائري أصبح جريمة بالنسبة لهذه البلاطوهات. نتمنى نفوزوا في مباراة النمسا، والسلام عليكم.